بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد واحد المدة طويلة ما طاحتش الشتاء هنا في هذا الإقليم الرشيدية، وخصوصا في المنطقة الجنوب الشرقي جهة درعة تافيلالت. واليوم احنا في الرشيدية، أنتم تتشوفوا الحمد لله منعنا الله بهذه الأمطار التي سقطت خلال أيام 12 و 13 و 14 دجنبر 2025. ها أنتم تتشوفوا الحمد لله هاد الخيرات اللي عطانا ربي، وربي عتق هاد البلاد هادي وعتق سميتو، واللهم يزيدنا واحد الخير وقد النفع. أنتم تتشوفوا الحمد لله يعني الأشجار تبدلات وتغسلات من ديك الغبرة ومن الأمراض إن شاء الله، والقلوب إن شاء الله حتى هي غادي تفرح بهاد الخيرات اللي عطانا ربي. ونخليكم تشوفوا هاد المناظر هادي ديال هاد المخلفات ديال الامطار، ولا مازال الخير جاي ان شاء الله. وانتم تتشوفوا راه انتم تشوفوها، انتم تشوفوها الحمد لله. انتم تشوفوا الامطار ملبده بالغيوم تبشر بالخير. انتم دابا بالضبط احنا في قصر بني فوس، المنطقة يعني الرشيديه. انتم الحمد لله. نخليكم تمتعوا بهاد المناظر. يعني كنت بغيت نمشي نوريكم بعض الشعاب، ولكن شوية بعاد ومع الامطار ما مشيتش. دابا نمشي واحد الوقت وغادي نمشي ان شاء الله ونشوف. جميع الشعاب حامله كلها عامرة بالمياه ان شاء الله ديال الشتاء، وحتى ان بعض الطرقات تقطعات، وخصوصا ما بين الرشيديه وقلميمه وما بين الرشيديه وارفود وداكشي. الحمد لله. انتم.